هاي صبايا ويلكم باك بحلقة جديدة من مكياج وبنات. قبل ما نبلش بأي شيء ما تنسوا تعملوا سبسكرايب على قناة ميبلين نيويورك ميدل إيست. اليوم الحلقة كتير مهمة، وضيفتنا اللي حتنور حلقتنا اليوم هي شهد بلان التي في بريزنتر. هاي شهد. هاي صفا. اليوم حنحكي موضوع كتير بهم الصبايا. اوكي. يلي هو كيف بنروح من ميك اب النهار لميك اب الليل. اوكي. وخصوصي نحن وخصوص مثل انت انه التي في بريزنتر هالاشياء هدول، فبتحسي انه ما عندنا وقت. صح، وهلا اصلا نغير. الدنيا كلها يلا بسرعه وما حدا عنده وقت بالضبط. يعمل شيء. هلا صفا خليني اقول لك انا شغلي شوي العكس. بالعاده بشغلي بحط هيفي ميك اب، وبالليل بس اطلع بحب اني اخفف الميك اب. بس في امور معينه ممكن نستخدمها نحن البنات نتقل الميك اب بالليل او نخففه. مثل الحمرة مثلا، انا بضل عندي حمرة نود بالشنطه، اللون يعني بتغيري بين اللون بالضبط، او مثلا شيء غامق احمر. اذا حبيت اني خفف الميك اب بالحمرة يوجولي بشيلها بحط نود، واذا بدي يكون عندي سهرة او عشاء او طلعة فورمال بيكون عندي حمرة او هيك لون وبحطها بالحمرة بيتغير. انا عندي كل شيء جود. يعني هلا بدنا نعمل الاشياء يلي ممكن تغيروا الميك اب النهاري للميك اب بالليل، ونحن اليوم حنقول لكم شو الاشياء الضروريه اللي تكون معكم بشنطه صغيره او باك، انه شو تستعملوهم حتى تغيروا الميك اب تبعكم. وقبل ما نروح على الميك اب ستيشن، مثل ما بتعرفي شهد في عنا سؤال بكل حلقه. سؤال الحلقه لليوم شو هن الاشياء الضروريه اللي حنستخدمها انا وشهد حتى نغير الميك اب النهاري لميك اب مسائي. فيها قشش؟ لا. وهلا صرنا بالميك اب ستيشن، وشهد حتفرجينا اساسيات الميك اب النهاري وبعدين كيف ننقله لميك اب مسائي. قصدك الهيفن ستيشن؟ الهيفن ستيشن عن جد. اوكي. رح بلش. اول شيء بعمله انا برفع شعراتي. اهم شيء نرفع الشعر، بخاف جلغم وهيك. first step we do. اوكي. نرفع الشعر. من بعد ما رفعنا الشعرات رح نبلش الميك اب تبع النهار. صفا انا ما بحب اني استخدم كونتور during the day، لانه بحب الميك اب بالنهار يبين انجأ ميك اب، يعني يا دوب طبيعي بالضبط. فبحب اني استخدم بلاش. هلا اللي حنستخدمه هو الماستر بلاش. الماستر بلاش مزبوط. اي لون حتستخدمي؟ تاني هو يعني البينك كثير خفيف كثير فاتح، جست يعني بس شوي هيك على الخدود ولفوق. والحلو فيه انه اذا استخدمتيه شوي بتحسي بس هيك كثير سوفت وناعم، واذا حبيتي تقويه كمان فيك تقويه وبيكون كثير بيجمنتد. من بعد ما خلصنا البلاش رح نروح للعيون. داي ميك اب بحب اني الاي شادو يكون فيري نودي، يعني الوان ترابيه ساندي بس مش كثير غامقه. رح استخدم نودز باليت. الشيء الحلو بهالباليت انه فيها الوان شمري والوان مات، يعني فيك تستخدميها مثل ما هلا عم نعمل الميك اب النهاري، وكمان فينا نستخدمها للميك اب الليلي. انا هلا حطيت اي شادو براون كثير خفيف على الكريس تبع العين، مش على الايلid. وعلى الايلid بحب اني يكون فاتح. I would exactly. رح احط لون بيج نود. اهم شيء عندي بالاي شادو انه بس نخلص basically blending everything together. كثير مهم بالضبط انه ندمج الالوان مع بعض ما يبين في خط بالضبط. exactly. عن جد كثير حبيت الالوان مع بعض، كثير خفيفه صفا، يعني بحس انه هي للديلي لوك احلى شيء، لانه اتس ناتشرال. اذا حبينا نحن فينا ممكن نحط يعني شيء فاتح كثير تحت الحاجب، عرفتي بس بلاند شيء كثير خفيف. لا كثير ناعم عن جد، وطالع كله هيك فريش وما حطينا اي اي لاينر. وصفا بعد الاي شادو ابليكيشن اخر ستيب بحب اني اعملها للديلي ميك اب. بحب اخذ براون ممكن يكون شوي غامق اوكي ببرش تكون رفيعه، وبعمل خط رفيع عند طرف العين من برا. تحت العين؟ اكزاكتلي تحت العين.
بس الشيء اللي راح يغير اللوك كومبليتلي هو الشيء الماسكارا. الاساسي والماسكارا. والاساسي بالضبط. وراح اجرب اليوم الماسكارا اللي خبرتيني عنها من شوي. قلتي انه اتس اميزنج اتس اميزنج. عن جد كثير حلو لاشياء I can't wait to try it. سو خلينا نجرب التوتال تمبتيشن. والشيء الحلو بالماسكارا انه فيها والشيء الحلو بالماسكارا انه فيها خلاصة جوز الهند، والتكتشر تبعها عن جد سوبر كريمي، وريحتها سوبر اميزنج، كثير حلو. سو نايس. والشيء الاحلى اوف كورس، والشيء الاحلى انه بتحطيها الصبح بترجعي فيك تحطيها البسا. بتعرفي ايه؟ لانه انا شغلتين بكرههم بالماسكارا، وقت تحطي ماسكارا وترجعي تعيدي فوقها مثلا بعد نص ساعه او ساعه بتجلغم، بتصير الكحله تجمع على الرموش، بصير المنظر كثير بشع. لا فبصير انا بمشطهم خلص، بجيب فرشاي فاضي تشيل منه. لا نو نيد، هالماسكارا فيك تحطي عليها كذا طبقه وبيطلع رموشك كثير حلوين. مبين انه حاطه extension. But these are my lashes. I love it. I really love it. So it's your favorite هلا. The smell is it's really nice. So yeah, I think I have a new favorite mascara. آخر شيء بالميك اب لوك هو الليبستيك. بس نحكي داي ميك اب اكيد ما بنحكي الوان يعني فاقعه او غامقه، او بنحكي الوان خفيفه ودافيه ونود اكزاكتلي. او شيء انه اذا عدنا فوقهم ما كثير نتلبك، لانه بحس الاحمر والبينك والبيربل كثير بدنا ننتبه ونحن عم نحطهم اكثر للسهره. اكزاكتلي. سو نود كولرز هن ايزي كولرز. ماي فيفورت ليبستيك اللي هو الكولر سنسيشنال واسمه ميلتد شوكليت. التكستشر تبعه كريمي و اتس مات، بس اتس كريمي يعني ما فيها لمعه. فرجيكي ما بتحسي اتس جلوسي، بتعطيكي مات فينش، بس اتس كريمي اتس بيوتيفول. وصبايا مع انه الحمرة هي مات ما الشمرية يعني ما فيها اضاءة، بس التكشر تبعها كتير كريمي. عادة الحمرة او اللبسك اللي بتكون مات بتكون كتير بتنشف الشفايف، بس هي اتس كريمي تكشر وفيكم تحطوه طول النهار. ببين انه كانه هي اتس ليب بوم، يعني فيها مطري كمان، مش بس حمرة. صح، بتحسي انه مطري. وصفى انا هيك رح فك شعراتي، لانه اللوك تبع الداي ميك اب تبعي انا خلص. سو هيك سوبر فريش، سوبر ناتشرال، سوبر ناتشرال عن جد. سو بلاش، a little bit اي شادو، ماسكارا وحمرة، و that's it and we're good to go. شهد كتير حبيت الميك اب لوك النهاري اللي فرجيتينا اياه، كتير طبيعي كتير حلو، وهلا متحمسه اشوف شو حتعملي حتى تقلبي الميك اب لوك هاد لميك اب مسائي. اوكي سو بدنا نعمل اللوك الداي لوك، نعمله نايت لوك، يعني اذا عندنا عشاء او سهره او اي طلعه وحابين انه تو فريشن اب ونطلع من المود تبع الشغل والصبح وهيك، رح نعمل كتير قصص. سو انا بميك اب بميك اب الصبح ما بحط كونتور ابدا، بس بميك اب بالليل لازم انه نحط كونتور. اكزاكتلي. سو رح استخدم هاي الباليت، بس طبعا قبل الكونتورينج رح نرجع نعيد نرفع شعراتنا. اكزاكتلي. هلا انا صفا ما غيرت شيء بالميك اب تبعي، يعني البلوش بعده موجود، الماسكارا الاي شادو بعدها موجود. هلا شيء واحد بس رح غيره بالاخير اللي هو لون الحمراء، بس رح نبلش بالكونتورينج. وانا يوجولي لانه انا وجهي عريض وعندي خدود وعندي جو لاين، سو بحب اني ابرزهم بس مش كثير، يعني مش تطلع. ما هلا كنت بدي اسالك وين بتحبي تحطي؟ اكزاكتلي. سو ببلش بالضبط من عند، يعني من عند هاي المنطقه، من نص الدينه بالضبط، وبنزل فيها نزول لتحت، يعني للي ما بيعرف يحط كونتور ويسهل على حاله يعمل هيك ويمشي الحال خط. اكزاكتلي. الفكرة انك تبرزي ملامح وشك بدون ما يبين الخطوط تبع الكونتورينج. هلا انا طبعا مثل ما شفتي حطيت بلاش، حتى بلاش من قبل. اذا بنحب للنايت لوك فينا نحن نقوي البلاش، نعطيها بينكش لوك اكثر او بيتشي لوك اكثر، او حتى نغمقه درجه، يعني بحس اذا غمقتي البلاش كمان حلو. يعني انا بالميك اب تبع الداي استخدمت بينك فاتح،
ممكن نحن نستخدم بينك اغمق للنايت ميك اب وبيبرز اكثر. انا ماي فيفورت بهالباليت هو اخر لون، بحسه كثير حلو خصوصي للسهرات. اوكي ليتس تراي ات. حبيتي؟ مثل ما قلت لك شوي بتحطي برودكت دغري ببين. واو، هاد اول مره بجربه اللون على فكره. هو بتحسيه كثير غامق بس عن جد كثير كثير حلو بيطلع على البشره. من بعد ما خلصنا البيز مع الكونتور والبلاش رح ننتقل للعيون. مثل ما شفتي نحن الداي ميك اب كان كثير خفيف، يعني يا دوب حطيت اي شادو وابيت اوف ماسكارا. هلا للميك اب الليلي اكيد رح نغمق، ورح ارجع استخدم نفس الباليت اللي استخدمتها بالداي ميك اب، بس رح نستخدم شيدز اغمق. وهذا الحلو بهالباليت انه ما بدك تحملي تو باليتس معك، شي للصبح شي للمساء. اكزاكتلي صح، في كل الالوان، يعني عندك فرايتي بالكولرز يو كان يوز. ات از اميزنج. اوكي هلا رح استخدم على الايلid وعلى الكريس، رح اغمق بالضبط بهاي المكان، رح استخدم الداركر براون. ولساتنا عم نستخدم المات كولر صح؟ صح. اوكي رح استخدم هالايلاينر. اوكي بدي اقول هلا هو يعني هو مايل، بس نحن صح. انا رح استخدمه مثل ما انا برتاح حسب ايدي، ما بعرف تماماً. اذا في طريقه مضبوطه انه ما في طريقه. في كثير ناس بيفكروا انه لازم يكون مرفوع لفوق او منزل لتحت، بس اوكي يعني يا فيك هيك او هيك. تستخدميه اللي بيريحك. اوكي So this is the eyeliner. شو رأيك؟ شهد. غير كومبليتلي غير. يعني عن جد ما لازم تطلعي بالايلاينر. I هلا، love it. ايه. كثير اعطاكي سحبة عين حلوة. ايه. الشيء اللي راح نزيده هو للعيون طبعا هو الماسكارا. شهد هلا بدك تخبريني بعد ما استخدمتي الماسكارا الطبقة الثانية شو رأيك؟ بعتقد انه عن جد مثل ما قلتي انه اتس ريلي نايس. ما حسيت ابدا انه جلغم او جمعت الماسكارا، وحتى وانا عم حط كان ايزي، يعني ما عم بيعلق كثير. it was simple, it was easy, it was creamy, so I think it's very nice. وبين الفرق اصلا، بين انه هلا صار فوليوم قبل اكثر. وبعد. exactly honestly انا مبينه حاطه extensions يا بس ماني حاطه extensions. هلا من بعد ما خلصنا العيون رح نحط الهايلايتر. This is my favorite part بلوك الليل. بحس كثير بنات بحبه. exactly. وهلا اصلا كثير دارج. So we put highlighter، وهالمره فينا نقوي لانه it's night makeup. So وين بتحبي تحطيهم على exactly على this line، وانا sometimes بحب مده لتحت لهون. see so شفتي الفرق nice. بين this side and this side. وهذا شوي على جولد اكثر، وهي على جولد اكزاكتلي. ومثل ما قلنا اول شيء حلوه للصيف، وبما انه نحن استخدمنا دارك كونتور وحتى البلاش كانت دارك، سو حلو انه نستخدم illuminator او هايلايتر قوي so that it looks like you are tanned and you are shining like a star. اما الفاينل ستيب يلي رح تغير لوك الميك اب كومبليتلي هي لون الحمراء. الليبستيك. اكزاكتلي. هلا الليبستيك انا بحب احط اللون الاحمر اوكيجنلي، بس دائما بس بدي غير اللوك من الداي ميك اب تو نايت ميك اب، لازم نغمق الحمراء. This is a solution. يعني اذا صار وما كان عندكم اي برودكت ثاني بالشنطه بس عندكم حمراء حيفرق الميك اب. exactly. so رح احط اليوم one of my favorite colors اللي هو Divine Wine. it's super amazing red لانه الاحمر تبعه لون غامق وتوتي وكتير حلو. so ان كنتي بيضاء او سمراء او حنطيه Divine Wine is the best
amazing red. خلينا نشوفه. Let's try. done. What do you think? شهد كتير حبيت، يعني حلو، صح؟ خليتيني احس بدي احط هاللون. بعدين كتير حلو. بغير لوك الميك اب كومبليتلي، يعني بصير صار فيكي اوفيشلي تلبسي- خلاص Exactly. للنايت So ميك اب. حتى لو كنتي لابسه جينز مثلا من الصبح مع اي توب، خلص بصير بيقلب اللوك كله، بصير فورمال وخرج ظهره بالليل. So اللون حبيت كتير. amazing. وعن جد شهد ما قدرت اختار انا الاحلى الميك اب النهاري ولا الميك اب المسائي، الاثنين يو نيلد ات، عن جد كثير حلوين. Thanks, I love them too. وهيك صبايا نكون وصلنا لاخر الحلقه. شهد ثانك يو سو ماتش، عن جد كثير ثانك يو انبسطنا. إلك صفا، وان شاء الله تكونوا حبيتوا الميك اب روتين تبع الداي والنايت كل التبس عن جد ثانك يو سو You're ماتش، most welcome. والتو لوكس كانوا كثير حلوين. ثانك يو سو ماتش. ثانك يو لك. وصبايا بدي اذكركم ما تنسوا تجاوبوا على سؤال الحلقه يلي هو شو البرودكتس اللي نحن استخدمناهم نقلنا الداي ميك اب لوك للنايت ميك اب لوك. واعملوا سبسكرايب على قناه ميبلين نيويورك ميدل ايست. بقول لكم بشوفكم الخميس الجاي. باي باي باي.